مرحبا يا مرحبا، bonsoir باجمل واطيب مشاهدين. انا عاودنا ولينا في Why Not. هي انا ويانا، هي انا ويانا، هي انا ويانا في ليلة تاعنا. انا je préférerais la voix تاع محمد بوسماحة que la voix تاع شاب. Bon، انا نخرج. معليش. تقول لك non parce que انا نشوفوها غير في ال comique، في ال comique ما نعطيوش دراهم. ايه بصح انا خدمت les films cinéma و des films dramatiques. نبقى غير طالع هابط طالع هابط حشمي. ما انا شحال عني ما حشمتش. لا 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 انا سيدي. Est-ce que c'est ta cousine من جهة تاع باباك ولا تاع يماك؟ Sa maman، la cousine تاع ماما، voilà. D'accord. انت قلتي est-ce que الراجل يلقى صعوبات، انا نقول لك الراجل يلقى صعوبات اكثر من المراة، donc نقول لك علاش. تقول لازم كاين انسان تشوف تصويرته وتضحك. حبيت ندير un best of les chansons تاوعي تاع بكري. مليحة. Bien sûr بموسيقى جديده. OK. تمنيت الموت تديني عليك الى مرا واحدة اخرى تديك. شوف خويا، نقول لك الصح صح، انا هذا الراجل هبلني. والله ماني عارف، انا مانيش عارف. خدك يضوي مثل القمرة نميتيا وإلا غزال الصحراء نميتيا. هيا قاع ربي. واو. واش كاين؟ ساعة في قلبي وخاطري انا نولي لوك. يا المرسم عيد لي مكان يا ويل. مبروك عليكم وبصحتكم Netflix gratuit و les applications gratuites. وانتم راكم حابين تلعبوا، ما عليكم الا ان تدخلوا l'application تاع Tekstio في لينا TV في Why Not كي تكون تلعب، وتجبدوا هذوك les codes وتلعبوا ونتلاقاو. اللي صار بكوش بك ما تواجبنا.